السلام. بلا شك وانت كدور في الفيسبوك او الانستغرام او اي وسيلة ديال التواصل الاجتماعي غادي تكون شفتي شي تعليق اللي كينوض فتنة ما بين المغرب والجزائر، واللي غالبا هاد التعاليق كيكونوا ماليها fake account او حسابات مزيفه. وما مشيوش بعيد، حتى في الصراع القائم دابا ما بين فلسطين والكيان الاسرائيلي كنلقاو بزاف ديال les commentaires وبزاف ديال الحسابات كيزينوا الصورة بشكل او باخر الكيان الاسرائيلي. اللي بغيت نقول هو انه كاينه واحد الوحدة سرية اسرائيلية واللي كتسمى الوحدة 8200 الاستخباراتيه، واللي الاعضاء ديالها كيكونوا شباب كيتراوح العمر ديالهم ما بين 18 و 23 سنه. هاد الشباب هادو عندهم خصائص كتميزهم على باقي الشباب الاسرائيليين الاخرين، انهم كيتميزوا بسرعة البديهه، يعني رده الفعل اللي كتكون عندهم على القرص كيف كنقولوا حنايا في المغرب، زائد انهم كيكونوا ناضيين في المعلوميات وحتى الرياضيات. ونزيدك بل اكثر من هادشي، حتى اسرائيل كتختارهم بعنايه. هاد الاسرائيليين اللي كتختارهم كيدوزوا من واحد التكوين مكثف.